السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنرحب بالمتتبعين الاوفياء القناة وصفات حكيمة الغازي. بالنسبة للوصفة ديال اليوم غادي نشارك معكم وصفة للبرد او الكحة، السعال، البلغم. يعني هذه الوصفة راها فعالة مجربة مضمونة، فقط جربوا الوصفة بالطريقة الصحيحة وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. غادي ننتقل لطريقه التحضير ديال الوصفه. اول مكون اللي غادي نحتاجه في الوصفه ديالنا هو الزعتر، اللي كيعتبر واحد الصيدليه ديال البرد والكحه في الجسم ديال الانسان. فهو عنده بزاف ديال الفوائد وبزاف ديال الادوار للجسم ديالنا. فهو كيوسع الشعب الهوائيه وكيرخي عضلات الحلق والقصبه الهوائيه، كيطرد البلغم من الجسم، كيطرد البلغم من الجسم، كيهدي يعني كيهدن الكحه الجافه والحاده اللي موجوده بالشعب الهوائيه او بالحلق ديال الانسان. فهو مسكن للحلق ومضاد للبكتيريا والميكروبات، كيقوي المناعه وكيحيد الاحتقان والكحه الحاده. والكحه الحاده راه هو واحد المضاد قوي للجسم، يعني كيقوي لنا المناعه، كيزول لنا الميكروبات وكيزول نهائيا البلغم من الجسم ديالنا. راه الناس اللي فيهم السخانات، تبوريشه، عندهم الكحه خايبه، فيهم البرد، فيهم مروحين، يعني غير يجربوا هذه الوصفه راه دقه بطله غتبان معكم النتيجه ديالها من الاستعمال الاول. فقط صدقوني جربوها بالطريقه الصحيحه والنتائج ديالها غتشوفوهم من الاستعمال الاول. اول مكون اللي غادي نحتاجه في الوصفه ديالنا هو الزعتر. فهو مكون عنده فوائد كبيره على الجسم. غادي ناخذ معلقه حتى المعلقه ونص ديال الزعتر على حسب عدد الاشخاص اللي غادي يخدموا الوصفه. غادي نحطوهم في واحد الكاس ديال الماء، غادي نضيفوا عليهم الماء المغلي، غنضيفوا عليهم ماء مغلي، ومن بعد غنخليو الوصفه ديالنا ترتاح واحد 10 ديال الدقائق. ومن بعد غادي نصفيو الخليط وغادي نضيفوا ليه واحد معلقه ديال العسل اولا شويش ديال السكر باش غير نحيدوا المروره من الوصفه اولا من العشبه. ومن بعد غادي ناخذوا الوصفه ديالنا الا بغينا ننعسو. غنعاود معكم الطريقه ديال الاستخدام ديال الوصفه. غادي نخدموا الوصفه ديالنا الا غادي ننعسو فقط، ماشي في الصباح، غنخدموا الا غادي ننعسو وصافي. راه النتيجه غتبان معكم من الليله الاولى. فقط جربوه صدقوني راه النتيجه فوريه من الاستعمالات الاولى. كنشكركم على التتبع ديالكم، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتدعموني باللايك ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس. شكرا بزاف.